لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. حجاج بيت الله الحرام، أيها الإخوة المشاهدون الكرام مشاهدي قناة السعودية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم معنا من مشعر عرفات، صعيد عرفات الطاهر، حيث اكتمل وصول حجاج بيت الله الحرام إلى جبل الرحمة، إلى صعيد عرفات، ولله الحمد بكل يسر وسهولة، ولم تسجل أي حوادث. كانت الحركة المرورية، حركة الحجاج، الحركة للخدمات اللوجستية المقدمة لحجاج بيت الله الحرام في أفضل حالاتها. الطيران العمودي للقوات المسلحة، لقوى الأمن الداخلي، للدفاع المدني، يشاركون أيضا في خدمة حجاج بيت الله الحرام. كما تشاهدون هذا الاستوديو بين حجاج بيت الله الحرام، نسمعهم وهم يسمعوننا الآن أيضا، نشاركهم هذه الفرحة. قبل أن أستعرض معكم ماذا لدينا في حلقة هذا اليوم في هذا البث المباشر، شاهدنا بعض المشاهدات التي يعني تبهج الخاطر وتسر الناظر في جبل الرحمة هذا اليوم. حجاج بيت الله الحرام الذين توافدوا إلى هذا الصعيد الطاهر كانت أرواحهم قبل عيونهم، قبل دموعهم، تواقة للقاء رب العالمين والدعاء بما في نفوسهم من دعوات لهم ولمن يحبون. شاهدنا مشاهدات لكبار سن، لشباب، لشابات، جميع كل الأطياف من كل الجنسيات، فلله والحمد والمنة أن عادت الحياة إلى هذه المشاعر المقدسة، رغم أنها لم تنقطع في السنتين الماضيتين بعد أن أدى حجاج بيت الله الحرام حج العام الماضي وما قبله في ظل جائحة كورونا. اليوم أدى جموع المصلين وجموع حجاج بيت الله الحرام صلاتي الظهر والعصر جمعا وقرا في مسجد نمرة بعرفات. وأما الحجاج معالي الشيخ الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى الذي خاطب حجاج بيت الله الحرام قائلا: تفضل الله عليكم أيها الحجاج بتيسير السبل لأداء هذه الفريضة، وكونوا فيها متبعين لهدي نبيكم صلى الله عليه وسلم، فقد قال: لتأخذوا عني مناسككم. وقال الله تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، ما تفعلوا من خير يعلمه الله
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوا الله يا أولي الألباب. حملت هذه الخطوة أو هذه الخطبة المعاني الكثيرة والنصائح والوصايا لحجاج بيت الله الحرام لكي يؤدوا هذه الركن الخامس من أركان الإسلام بما يمليه عليهم هذا الركن من واجبات وأركان، وأن يبتعدوا عن كل المحظورات. سوف يكون معي عدد من الزملاء المراسلين المنتشرين في صعيد عرفات لنطلع أو نعرف من خلالهم مشاعر حجاج بيت الله الحرام في هذا اليوم. معي الزملاء حسين السلطان ومؤيد السلوم ومنصور الجمعة. أهلا وسهلا بكم جميعا. الزملاء مؤيد السلوم ومنصور الجمعة، أهلا وسهلا بكما معنا في هذا البث. تواجدكم الآن في الصعيد جبل عرفات، وهذه اللقاءات مع حجاج بيت الله الحرام التي نشاهدها على الطبيعة، لكن لننقلها للمشاهدين الكرام مشاهدي قناة السعودية الذين يشاهدوننا في كل مكان ليعيشوا هذه اللحظات الإيمانية وهذه لحظات الفرح التي نسأل الله سبحانه وتعالى لكل من يشاهدنا الآن خلف الشاشة ولم يتمكن من أداء فريضة الحج إلى اليوم أن يمن الله عليه سبحانه وتعالى في حج العام القادم أو الذي بعده أو الذي بعده فيما يختاره الله له بأن يؤدي هذه الشعيرة الفضيلة. مؤيد أهلا وسهلا بك. أهلا وسهلا بك زميلي. الحقيقة مشاعر كبيرة ومشاعر جياشة هنا من أمام جبل الرحمة كما تظهر الصورة لديكم ولدى السادة المشاهدين. عدد غفير من الحجاج بيت الله الحرام، جموع حجاج بيت الله الحرام على صعيد جبل عرفات الطاهر ليشهدوا الوقفة الكبرى ويقضوا الركن الأعظم من أركان الحج. يجتمع الحجاج في مكان واحد وزمان واحد ولباس واحد، لا فرق بين عربي ولا أعجمي إلا بالتقوى في هذا اليوم المشهود الذي كما وصفه نبينا صلى الله عليه وسلم. الحقيقة التقيت بعدد من الحجاج الموجودين هنا، خلونا نتعرف عليهم ونعرف كيف كانت رحلاتهم. نتعرف عليك بالبداية، كيف كانت رحلتك؟ بهاء أديب من لبنان. الحمد لله الرحلة كانت موفقة وميسرة بفضل رب العالمين، الحمد لله، والشكر الجزيل بداية لله رب العالمين وثم المملكة الجهود الجبارة اللي عملوها بتنظيم الأمور الحجيج الحمد لله. ونحن طبعا نشكر رب العالمين، نشكر المملكة على إعادتنا لأداء مناسك الحج الحمد لله بعد انقطاع سنتين الحمد لله، فهذا فضل ونعمة كبيرة من رب العالمين الحمد لله يا رب. مشكورين والله يبارك فيكم ويجزيكم الخير على جهودكم. هذه تعتبر أول حجة؟ هذه خامس حجة الحمد لله، لكن القلب كان عم يفرق فرق بعد ما قطعنا سنتين، كان في حرقة كبيرة بالقلب. الحمد لله الله أكرمنا ورجعنا على عرفات وحجينا الحمد لله يا رب. مشكورين والله يبارك فيكم يا رب، مشكورين الله يجزيكم الخير. شكرا لك. أيضا معنا حاج آخر، تفضل هنا معي، تفضل تفضل. تعرف عليكم من وين؟ محمد من مصر. محمد ما شاء الله رحلة جميلة خالص ما شاء الله. رحلة أول مرة حج النفر استمتع بحجته ما شاء الله. رحلة ممتازة خالص وأنا مبسوط جدا إن أنا قاعد بقالي مستني شهرين مقيم هنا، قاعد بقالي شهرين في الحرم علشان أستمتع بالحجة ديت، وربنا كرمني بها الحمد لله ووفقني بها، والله يوفقكم معانا انتوا شديد يعني. الله يعينكم ويانا تعبانين تعبينكم، بس بصراحة انتوا ناس والله يصلح حالكم، الله يكرمكم. احنا تعبينكم معانا والله يوفقكم يا رب ويصلح حالكم، اللهم امين يا رب. تفضل حبيبنا نتعرف عليك من وين؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله ومن سار على منهجه واستنى بسنته إلى يوم الجمع والدين. محمود حبيب عثمان من السودان. حياك الله. كيف كانت رحلتك ووصولك إلى عرفات اليوم؟ لا الحمد لله حج موفق والحمد لله الأمور مشى بطريقة سلسة ونحمد الله ونشكر على ذلك، ونزل الله يكلل سعيكم وجهدكم بالتوفيق إن شاء الله. الله يجزيك خير. الله يسلمك. نتعرف عليك من وين وكيف كانت رحلتك؟ أنا عبد الواحد أمين محمد العواضي من الجمهورية اليمنية، طبعا مقيم في الرياض من 16 سنة، وأول حجة لي هذه السنة الحمد لله رب العالمين. يعني كنت تشوف عرفات أول بالشاشة، كنت تتوقع اليوم تكون متواجد؟ هذا فضل كبير من الله أولا، والشكر لله ثم للقيادة الحكيمة ممثلة بالملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهده الأمين
محمد بن سلمان بن عبد العزيز وكل القطاعات المشاركة في هذا الموسم وكل من يعمل على تسهيل عمل الحجاج. جزاك الله خير وتقبل الله ما دعيت إن شاء الله. تفضل. نتعرف عليك، من وين، كيف كانت رحلتك؟ خليك على الكاميرا بس. اخوك حسن من مصر. والله شيء فوق الممتاز، تنظيم فوق الممتاز. والله نشكر الشعب السعودي على التنظيم تبعهم، والحمد لله ربنا وفقني اني حقيته اول مره في حياتي. حاسس اليوم اللي انا اتولدت، والحمد لله ونشكركم جزيلا. الحمد لله. كيف كان شعورك في عرفات؟ والله يعني حاسس ان اليوم اول يوم اتولد في اليوم. الحمد لله، الحمد لله ربنا كتب لي. والف شكر لكم وشكرا جزيلا لكم. الحمد لله. عسى ما تعبت يا حج. حياكم الله. السلام. عسى ما تعبت. ما سمعتكش. اقول ما تعبت ان شاء الله. لا ما تعبش الحمد لله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. انا من المغرب الاقصى، مراكش، فهمتي. اشكر الشعب السعودي على التنظيم الهائل اللي ديال الطواف في مكه المكرمه لنا في عرفه. نشكركم ونشكر حسن الاستقبال والله يخلي. هذا واجب كبير احنا نقدم. والحمد لله كل شيء لحد الان بخير وعلى خير، وشكرا جزيلا لكم. مبرور ان شاء الله، الله يجعلنا الناس كلهم امه سيدنا محمد، الله يجعلها حج مبرور وسعي مشكور ودن مغفور ان شاء الله. وشكرا جزيلا لكم، والحمد لله كل شيء منظم الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذا هو اللي بغينا حنا، امه ديال الدوله ديال السعوديه الحمد لله دايره الواجب واكثر. عاش المملكتين بجوج، المملكه العربيه السعوديه والمملكه المغربيه. حياكم الله. حياكم الله. ها يا حجه تفضل يا حج. اشكر المملكه العربيه السعوديه. كيف يا حجه؟ عسى ما تعبتي. الحمد لله والشكر لله، كل شيء بخير وعلى خير. اعطيني قصه قدومك هنا للسعوديه وفي بيت الله الحرام. اخذتي حجتك؟ حجتي دست بخير وعلى خير، كل شيء تنظيم على ما يرى والحمد لله والشكر. اتمنى زوجي يجي العام الجاي لانه عنده فوق من 65 ان شاء الله يجي العام الجاي. دعيتي له في عرفات انه يجي اليوم؟ دعيت له المسلمين جميعا، الله ينصر سيدنا، والله ينصر ملك السعوديه، والله يحفظكم. شكرا. شكرا لك. شكرا. تفضل حبيبي تفضل. نشكر. كيف قدومك الى هنا؟ كيف كانت الرحله؟ قدومي من مصر الحمد لله كانت رحله ممتعه ما شاء الله، ونشكر المملكه العربيه السعوديه قياده وشعبا على حسن الاستقبال ما شاء الله، وتنظيم فوق الممتاز بصراحه، يعني يشجعنا ما شاء الله، يعني ولا فيش جهد ولا تعب ولا شيء الحمد لله. يعني الله يشكركم. اهلا وسهلا. ازي حضرتك؟ ايه الاخبار؟ والله الرحله كانت رائعه. انا من حجاج الداخل وجاي من الدمام. التنظيم كان رائع جدا، والناس قمه في الاحترام والادب الحقيقه يعني، واحنا جدا مرتاحين جدا في السنه دي، ودي اول مره اطلع حجه، وان شاء الله ربنا يتقبل مننا. شعورك عند وصولك لجبل الرحمه في عرفات؟ انا مش عارف اوصفه، يعني قلبي كان بيتنطط اول ما جيت الحقيقه. الحمد لله الحمد لله انا جيت، وهو ربنا بيطلبنا بالاسم، واحنا جينا الحمد لله ولبينا الطلب، يعني الحمد لله الحمد لله. نشكر المنظمه بحالها على التنظيم الرائع وعلى الاستقبال الرائع، بصراحه ابرهونا بكل شيء حلو هنا جميل. الحمد لله. نشكر. تعرف عليك، من وين؟ أنا الحاج سلامة محمد عبد الوهاب كشار من مصر، ونشكر الملك سلمان ونشكر الأمير محمد على الجهد اللي بذلوه لخدمتنا الحمد لله، وندعو ربنا واحنا على جبل الرحمة ان ربنا يرحمنا برحمته ويدخلنا الجنة برحمته وليس بعملنا. آمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ادخلنا الجنة برحمتك وليس بعملنا يا أرحم الراحمين، اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وشكرا ولله تفضل. تعرف عليك، من وين؟ كيف الحج؟ الحمد لله الله يتقبل منا ومن الجميع ان شاء الله. عبد الرحمن الشهري من المنطقه الشرقيه. في البدايه اود الشكر خادم الحرمين الشريفين ولي عهد الامين والامير خالد الفيصل رئيس لجنه الحج، ووزاره الحج والقائمين من الامن العام، من جميع القائمين كشافه المتطوعين. نشكرهم ونسال الله تعالى ان يتقبل منا ومنهم صالح الاعمال ويغفر لنا ذنوبنا. اللي استطاع فهو محظوظ، والذي لم يستطع إن شاء الله السنوات القادمة. فالله يتقبل من الجميع، وحج مبرور وسعي مشكور، والله يجزاكم خير. الله يعطيكم العافية. تسلم يا حبيبي.
أيضا نتعرف عليك، من وين؟ كيف كانت رحلتك إلى مكة؟ الله يعطيكم العافية. سامي من الدمام. الحمد لله تيسرت أمور الحج، نشكر القائمين على الحج السنة هذه، ونشكر القيادة، ونشكر الحملة على هذا الحج، والحمد لله تيسر الحج. الحمد لله حج مبرور وسعي مشكورا إن شاء الله. الله يعافيك. شكرا لك. تفضل تفضل. إيه ما في مشكلة، تفضل. أولا بنشكر التنظيم الرائع من المملكة العربية السعودية، وبنحمد ربنا وبنشكر فضله ان هو كتبنا السنه دي من الحجاج، وربنا يتقبلها، اللهم لك الف حمد وشكر. والتنظيم اللي احنا شايفينه ده تنظيم ما شاء الله عليه، تنظيم هائل. كل الناس ماشيه بسهوله، وكل الناس بتأدي المناسك ببساطه ومنتهى التيسير، وتنظيم رباني الحمد لله. الحمد لله، ربنا يتقبل منك. امين يا رب، منا ومنك ان شاء الله. تفضل. اندونيسي توك عربيك؟ نغرب توك عربيك؟ تفضل. هذا حاج من اندونيسيا. كيف كانت رحلتك الى مكة؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تبارك الله ما شاء الله. الحين ما شاء الله تبارك الله، يعني يوم العرفة يوم الجمعة ما شاء الله تبارك Allah. Mudah-mudahan semua bisa menjadikan haji yang mabrur semua jemaah yang ada di sini. Amin ya rabbal alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله عز وجل أن يحفظ خادم الحرمين الشريفين، وأن يحفظ جنودنا المخلصين لخدمة ضيوف الرحمن. الله يجزاهم خير الجزاء. والله العظيم اللي نراه والله يشهد في يوم العرفة أني ما أكذب، أن الجنود المخلصين والله أنهم يخدمون ضيوف الرحمن فرد فرد. الله يجزاهم خير، وإن شاء الله في ميزان حسناتهم. أنا فيصل البلوشي أوجه تحية لسعادة السفير عبد العنيزي من سلطنة عمان، وأوجه تحية لجميع المسؤولين. الله يجزاكم خير الجزاء. إن شاء الله. إذا هذه مشاعر الحجاج. أبشر. هذه مشاعر الحجاج هنا في صعيد عرفة من أمام جبل الرحمة. تحول للزملاء في الاستديو. نعم، شكرا لك مؤيد. مشاعر جميلة ومتنوعة من آسيا، من أفريقيا، وإن شاء الله نشوف مع زميل منصور الجمعة بعد قليل حجاج من أوروبا ومن جميع دول العالم. بالمناسبة في هذا اليوم وغدا إن شاء الله سنعطي مساحة كبيرة جدا لحجاج بيت الله الحرام على شاشة قناة السعودية ليعبروا عن مشاعرهم، ليرسلوا سلامهم لأهلهم، ليطمنوهم عليهم، ولو أن وسائل الاتصال موجودة لكن الظهور على السعودية دائما مختلف، وبالذات في موسم الحج. أنتقل في موقع آخر أيضا في عرفات إلى زميل منصور الجمعة. منصور أهلا وسهلا بك ومساء الخير. مساء النور زميلي، بالتأكيد اليوم نقف في هذا المكان من مشعر عرفات وحجاج بيت الله الحرام وهم يستعدون لقضاء الساعات الأخيرة في هذا اليوم المبارك يوم الجمعة، بعد أن أدوا صلاة الظهر والعصر جمعا وقصرا. اليوم الصورة تتحدث بلسان حجاج بيت الله الحرام. خلينا ناخذ أول حجاج بيت الله الحرام، نتعرف عليك ومن أي دولة؟ عماد حمدي من القاهرة. ما شاء الله تبارك الله عماد من جمهورية مصر. خلينا نتحدث أنا وياك عن رحلتك الإيمانية العظيمة في هذا اليوم من وقت وصولك إلى مكة المكرمة. الحمد لله، يعني احنا ربنا كرمنا وصلينا في مسجد نمرة الظهر والعصر قصرا، وبعد كده توجهنا لجبل الرحمة وقعدنا دعينا هناك، والحمد لله ربنا من علينا الخدمات كويسة، وإن شاء الله راجعين تاني مسجد نمرة، وبعد كده إن شاء الله نطلع على مزدلفة. الحمد لله التيسير كان أيضا ما شاء الله. خلونا ناخذ أحد الإخوان حاج نتعرف عليك. طارق إبراهيم من مصر إن شاء الله. الحمد لله حج ربنا ميسرها، الأمور ماشية كويسة جدا ما شاء الله. يعني مقضين المناسك السنة دي الحمد لله، أنا يعني مقضي المناسك وأنا مرتاح لأن هو التيسير والدنيا مش متيسرة، والحمد لله ربنا يكرمنا إن شاء الله نرجع على مشعر منى دلوقتي وربنا يكمل لنا على خير. ونشكر سمو العهد الأمير محمد بن سلمان، ونشكر الجهود السعودية كلها، لأنهم ما شاء الله قايمين على بدور عظيم جدا، يعني قايمين بدور ربنا يعينهم عليه، وفعلا هو مشوار ربنا يعينهم عليه ويقدرهم على فعل الخير
وربنا يجعله في ميزان حسناتهم وميزان حسناتنا جميعا، وربنا يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. ايضا مشاهدينا الكرام نتعرف على احد المشاركين معنا، ومن اي دوله؟ من السعوديه. معك محمد الحارث. الحمد لله رب العالمين. اول شيء نهنئ جميع الامه الاسلاميه بالعيد الاضحى المبارك، ونشكر خادم الحرمين الشريفين ولي عهده على صراحه المجهود اللي قاعدين نشوفه، لا كان من الترتيب ولا من المخيمات ولا من الحمد لله صراحه، والوزارات وزاره الحج. فالحمد لله عسى ان شاء الله نكمل موسم الحج بنجاح باذن الله تعالى. الله يتقبل منا ومنكم. ايضا ناخذ الحجاج، نحاول ناخذ اكبر قدر من الحجاج في هذا اليوم ليعبروا عن مشاعرهم في هالمكان المبارك. بالتاكيد اليوم انت تقف المبارك في صعيد عرفات، الى من ترسل دعواتك؟ الى جميع المسلمين في كافه الدول العربيه، وكل عام وانتم بخير وعيد مبارك ان شاء الله. عدا الله علينا وعليكم باليمن والخير والبركات، وربنا يرزق كل مشتاق. كيف كانت رحلتك اليوم منذ الصباح الباكر؟ والله يعني صليت الفجر الصباح، بعدين توجهت من محافظه ينبع الى مكه، ومن مكه الى عرفات ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. في احد الحجاج برضو تفضل معي نتعرف عليك يا حاج؟ محمود حسن، محمد حسن من مصر. ما شاء الله تبارك الله. اليوم ما شاء الله تبارك الله تقف في هالمكان الطاهر. خلينا ناخذ كيف بدايه الرحله من وصولك الى ما وصلت في هالمكان الرائع. بفضل الله على المسجد، صلينا الجمعه والعصر قصر، وتوجهنا على الصفا على عرفات بفضل الله. كل حاجه ماشيه متنظمه، وفي تيسير وفي تعاون وفي كل حاجه جميله بصراحه، في روحانيات جميله بامانه. يعني الواحد حاسس ان في راحه نفسيه كمان. امين يا رب، امين يا رب. حاجه جميله، فربنا يعينكم على فعل الخير، ربنا يعينكم ويجازيكم كل خير يا رب. اللهم امين يا رب. مشاعر جياشه مشاهدينا الكرام. زميلي اليوم كما ترون الصوره خلفي من حجاج بيت الله الحرام، وهم يبتسمون وفرحين بقدومهم في هذا المكان، ونسال الله سبحانه وتعالى أن يتم عليهم حجهم ويتقبل منهم يا رب العالمين. انتقلوا بالصوت والصورة إلى الزملاء، لكم الكلمة زملائي. طيب شكرا لك يا منصور، وشكرا لحجاج بيت الله الحرام الذين ظهروا معك، وشكرا لكل من اختار قناة السعودية ليرسل لأهله مشاعره وفرحته بوجوده في المشاعر المقدسة، وقد أدى مناسك الحج لهذا العام 1443 للهجرة بالمناسبة ليشهدوا منافع لهم من فوائد الحج. اليوم ونحن في الطريق أتينا مشيا من المقر الموجود في السكن في عرفة إلى المقر الآخر إلى الاستديوهات، وشاهدنا على الطبيعة كثير من الحجاج لأول مرة يلتقون، إما تعارفوا على بعضهم أثناء الوصول إلى جبل الرحمة، أو حتى في المتجاورين في المخيمات، أو حتى في عند الشاحنات الموجودة، المبارات الموجودة التي تقدم المياه، تقدم الوجبات الجاهزة، تقدم جميع أنواع العصيرات لحجاج بيت الله الحرام بالمجان. هذه المنافع يعني هذا التعارف لحجاج مسلمين من أفريقيا يتعرفون على مسلمين من آسيا والعكس، ومن جميع القارات، وأيضا على سعوديين ممن يخدمون حجاج بيت الله الحرام. فهذا شرف كبير لنا أن تكون هذه البقاع المقدسة في المملكة العربية السعودية، وأن نكون خداما لحجاج بيت الله الحرام. وقدوتنا دائما خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله وسمو ولي عهده الأمين، وكل القائمين المواطنين والمسؤولين الذين يشرفون بخدمة حجاج بيت الله الحرام. ينضم إلي الآن الأستاذ محمد غريب الصحفي بصحيفة المصري، والذي أتى إلى المشاعر المقدسة لتغطية مناسك الحج لهذا العام. أستاذ محمد أهلا وسهلا بك. أهلا بك يا أستاذي، أهلا بك. كل عام وأنتم بخير. وأنت بخير وصحة وسلامة. أهلا ومرحبا بكم. أهلا بكم. في بداية كل حلقة مع كل ضيف أهلا وسهلا بك. حدثني عن مشاهداتك إلى اليوم، من يوم التروية، من أول وصولك إلى مطار الملك عبد العزيز في جدة، وحتى الحرم، يوم التروية في منى، وحتى يوم عرفة.
طيب إلى أن يعود لنا الأستاذ محمد غريب، سوف نتعرف اليوم مشاهدينا الكرام على طيب يبدو لي الصوت يصل متأخر للأستاذ محمد، أنا سأصمت قليلا لعل وصلك السؤال أستاذ محمد. تسمعني جيدا الآن؟ أسمعك الآن جيدا، أسمعك أستاذي. طيب طيب ممتاز جدا. أنا أعيد السؤال عليك، بودي لو تعطينا مشاهدات. نعم أسمعك، أسمعك جيدا. من مطار القاهرة إلى مطار الملك عبد العزيز، الحرم ثم يوم التروية في منى حتى الوصول اليوم إلى عرفة، بودي أن أسمع منك مشاهداتك التي شاهدتها في هذا المشوار حتى الوصول إلى هنا. البداية من المطار في جدة، هناك حالة ملفتة للنظر من تنظيم عملية الوصول وسرعة إنهاء الإجراءات للحجاج القادمين إلى المملكة. لم نستغرق وقتا طويلا، يعني كان هناك بالطبع وهذا أمر طبيعي بعض الزحام خارج المطار، إلا أن الأمور كانت ميسرة في الحركة من المطار حتى الوصول إلى مكة المكرمة ثم إلى منى حيث مقر البعثة الإعلامية. الأمر كان منظما. منى كانت خالية من الحجاج، وكان هناك حالة من التنظيم الأمني والإداري للمنطقة بشكل ملفت للنظر، وحرص على الدخول والخروج بالتراخيص الممنوحة للحجاج تجنبا لأي حجاج متسللين غير رسميين. أما اليوم في منى ومنذ وصلنا في عرفات ومنذ وصلنا أمس إلى عرفات، هناك حالة روحانية واضحة جدا لدى الحجاج وحالة من السكينة لمسناها في ساعة متأخرة أمس عندما توافد على أعداد كبيرة من الحجاج من جميع الجنسيات إلى مسجد نمرة، وباتوا أمام المسجد انتظارا لفتح أبوابه في صلاة الفجر للدخول بأعداد ضخمة جدا. ورغم هذه الأعداد إلا أنه الحمد لله لم تحدث أي مشكلات أو إصابات مع تدفق الأعداد إلى داخل المسجد عند فتح الباب، في وجود تنظيم أمني واضح وتعامل مع الحجاج بشكل فيه قدر كبير من الإنسانية والرحمة. أما على مستوى المشاعر فالآن منذ الصباح والأعداد تتوافد إلى جبل الرحمة، وهناك حالة من الود بين الحجاج حتى أننا لاحظنا عند التصوير الجميع يبتسم والجميع سعيد بحالات التصوير، ولا أحد